السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خوتي خواتاتي العزاز، اليوم جيت نعاود لكم واحد القصة، والسلام عليكم جميعا داخل ارض وطن وخارج ارض وطن. جيت نعاود لكم القصة ديال امين طومبو اللي تيخافوا منه شي وحدين وكانوا، استغفر الله العظيم، ما ندخلوش في ديك الامور، داكشي الله اللي كيتعبد وتيخافوا منه. غنقول لكم علاش تيخافوا منه. تحياتي لكم اينما كنتم داخل ارض وطن وخارج ارض وطن، وبارطاجيو بارطاجيو، عاونوا خوكم، راه شي عام دابا ما لحتش، عاونوا شي شويه، راه جايب لكم الجديد وغادي نشوف هاد الناس مالهم. وتحياتي لكم اينما كنتم حتى الصباح. السلام عليكم خوتي، دابا بغيت نعاود لكم على امين طومبو. احتراماتي الامين واشباه امين والدراري كامل السجناء الزويونين اللي دازوا قدامنا وشفنا فيهم نور زوين ومعامله زوينة وعاشوا معنا زوينين وعشنا معاهم زوينين كامل. انا امين من بيني وبينه حتى شي حاجة طرات ليا معاه طريفه وحده وتنقولها، وانا اللي عشت في الرادي في السجن، ما كانوا عندي لا خوتي مجرمين لا والو، غير قصص ديالي عاودتهم علاش انا مشيت للسجن. واللي انا كنقول الحقيقة، الحقيقة كنقولها. امين طومبو انا ماشي زعما غادي نقولوا تعتقل عاد هضرت عليه ولا سمعت بحال هاد الاخبار، انا ما كنتبعش داكشي، غير شفت شي حوايج زعما عاودوا الدراري ذكريات، واني لقيت هذاك الشيء ديال السجن ردوه في اليوتيوب وتبلبلات القضية وهادي، ولاو الدق ديال السجن وهادي. بنادم في واحد défaut ما كيحيدش، ماشي كيتدمج. وانا نقول لكم علاش ما كيتدمج، ما كيدخلش ديك الهضرة، كيصافي يخرج السجن كينسى السجن، تيبقى في دوك، تيبقى معمق، حيت هو فهمتي داكشي كيدخل تيبقى صافي تينسى برا، تيبقاو غير حافظين المناول ديال السجن، ما تيفكرش في العائلة ولا شي حاجة. راه كاين اللي كيسب والديه، كاين اللي كيسبهم على ما جابوش ليه، تيقول لهم نخرج نقتلكم، الله يستر من دوك النوع. المهم ما عليناش، انا تنعاود على امين واشباه امين، وانا اللي باش نعطي الدراري عبره، لانك باش ما توهمش وما توصلش لشي مراحل اللي هو يكون قدوة ديالك. راه كاين الشباب كان حتى هو امين كانوا قدوة ديالو شي وحدين اللي ضربوا الوجه ديالهم، فهمتي. امين من خرج والدراري كانوا دايرين به وهادي، باش تعرفوا امين واحد الانسان باسل، باسل بزاف، كيحيد العباد الله رزقها في السجن، كيحيد البزنازه، ماشي كيحيد ليهم، كاينين ولاد عيالات يقتلوه، شي واحد دريويش، شي واحد عنده شي قطيب، شي واحد. وكاينين الاسود كيمشي كيدير الزنديق وديك الضحكة، راك شفتو نتوما عنده انخصام في الشخصية، نوبه هكا نوبه هكا، وكانوا دايرين به شي وحدين كيطبلوا ليه وكذا، وين دوك الوحدين راه كنقاهرهم وكيخافوا منه، حيت امين فيه واحد المشكل، يعني واخا يدير شي واحد شي حاجة يسرق عليه ولا يبراكي الزمضه ولا هي ما تسيبها. هما دابا راه غادي للقهره، السلام عليكم، دابا القهره تنهضروا على ايام تحبس العصابات، حنا كنا في الراديين وما كنا محرر روسنا ونشوفوا اي واحد نتحدى ويطاقيني ويجي، وشي واحد ضربته النفس على امين من الناس اللي غنجبد. انا كنسكن في الرباط في يعقوب منصور في الجيطروه، مرحبا على الف مرحبا، ونوضحوا الامور بيناتنا. ولا بنادم مشى به البعد كاع بغى عقلو يمشي بعيد يمشي بعيد، ما عندناش كاع مشكل، باقي الحمد لله. وين راه شنو شفنا، ما عندنا حتى مشكل في السجن، وكنتحدى اي واحد لا يقول انا فايت شي نهار وقع لي شي مشكل ولا ضربوني موظفين ولا شي واحد حقرني، ولا انا كانت عندي بانكا وكنت محرر راسي يعني برجولتي، وتنعاشر الناس النقيين، ماشي هذوك الناس ديال غنسرقوا هذا نمخلوا هذا، ودوزنا البيبي ودوزنا هادي، حياتنا بقات مزيانين. نهار رجعنا على طريق الله على الصواب. ولكن كنشوفوا هكا هو التاثر وهذه الناس اللي كتاثر بحال هاد النماذج، يعني راه كانوا شي وحدين بدون ذكر الاسماء باش ما يقولش بنادم بحال هذا هو قايل حقرنا ولا هادي وبدا يدقوا، هو وهذاك البقرة، شي هذاك البقرة اللي عاير الرباطيه، الرباطيين فيها الاسود، الرباطيين كاينين الاسود. انا بدون ذكر الاسماء، انا ما تنطبل لحد، تنعبد الله سبحانه وتعالى. ما كاينين الاسود في الرباط وفاس فيها الاسود، وفيها انا دوز سيدي قاسم ال كيقولوا عليهم هما يا هادي مع ذاك المصطلح وحاشا، وتحياتي لسيدي قاسم كانوا كيقولوا مش عاونها، فيهم خصمان، فيهم خصمان، هما كيكون كيعيشوا في كل بيئة، تيكون بنادم عايش في هذيك البيئة ما كاين حتى مشكل. المهم امين انا كنت كنسمع به في السجن، وامين امين طومبو امين طومبو تيدير تيبراكي تيدير، انا ما شوف باش يعرفوني الدراري انا راجل، ما غنكون جبت شي عيوب اللي هي خايبة، ما غاديش نجبد، راه كل تزين ما خطاتو الاولى، كل فيه الاولى، حنا كنعرفوا، والناس راه فهموني، الدراري مساجن غيفهموني، انا ما نقذفش شي واحد وما نضربش في العراض ديال شي واحد ومن لا، غير تنهضر للناس باش نوضح لهم شكون هو امين. امين هذوك الناس كانوا كيطبلوا ليه، كانوا خايفين منه، سالينا الهضرة، كانوا خايفين منه، كيخافوا منه، حيت هو ما راحمش وجهه، يقدر يضرب بنادم ومالو فيضربهم في السجن ومبيضق كيقولوا مبيضق، ما كنقولش داك الكلام، ومبهدلهم وهادي وهادي، يعني الا جا يهضر شي واحد يجبد له شي تاريخ. يجبد له شي تاريخ غيضرو. وشي وحدين صغيورين تيهضروا على الخنفوري وهما سن صغير، لان بن عيسى فين شتيه؟ انت باقي عندك 28 سنة وكتهضر على بن عيسى، فين شفتيه؟ انا هاد الخرجات كنخرجوا منكم باش نبدا الموضوع ديال امين. وجاو طبلوا ليه وكذا، وهادي وين راه 70 مش فايته، والناس تكذب على الناس في اليوتيوب. انا جدية كنهضر من ال fond ديالي، من القلب ديالي. علاش؟ باش كنقول الحقيقة وما تنخاف الا من الاله. انا ما شي واحد يدوخني ولا شي حاجه، انا ما كاينش نجي نهضر معاك رجوله، اللي بغيتي كذا نفهمك، انا نعطيك درس، حيت انا خديت دروس من عند الناس اللي عنده مثقفة في السجون. انا عاشرت وكلاء، قضاة، نواب، كنت كنمشي للاحياء المزيانه، كنشري راحتي بالفلوس. يعني يجي عندي نعطيك درس في الحياه، ما بغيتيش، بغيتي شي حاجة اخرى مرحبا، ما عنديش كرا مشكل، انا ماشي مشكل. هو كنقول الحقيقه. لا دار شي واحد كان كيطبل وكذا وهذا، انت سميتها منطقة ولا طبل، راه عارف لما كيفاش طبل باش خدعوا الناس. هي انا الله يسهل عليه، صيفطوا لي الناس من برا، انا ما كنقبل من حتى شي واحد شي حاجة، لا اللي يترحم لي على با وخويا. انا ما كنعمر شي واحد بغيت نشد منه شي ريال ولا نقول له صيفط ليا ولا هادي ولا نطمع ولا هادي. تنعيش برزقي، تنشم عرقي، تنقول الحمد لله بخير، واكل شارب مرتاح بخير. المهم هو راحة البال. المهم امين انا كنت كنسمع به، امين طومبو تيبراكي تيدير تيكريسي وسط الحبس، هو واحد المجموعة بلا ما نجبدها. واحد النهار اول طريفه غطرا ليا معاه في حيدال، واحد الدري لا نسميه لانه دار معايا العيب من مور داك الشيء، هاد الحماية كاملة، ودار معايا العيب وخلى لي مسطرة ديال الكوكايين. ولكن النزهاء، البوليس الشرفاء والسيد عبد اللطيف حموشي دخلوا في هذا الامر هذا وفرتكوا ديك العصابة وحيدوا الكوكايين من الرباط. وهذه هذاك هو سبب، هذا هو المشكل اللي سبب انا اللي حاربت الكوكايين في الرباط بالشكايات ديالي للسيد عبد اللطيف الحموشي وما يوتيوبيش. انا هو اللي نفعت شحال ديال الشباب بقاو زاقين دوك الافارقة. انا ماشي ما لقيتش بهم، درت شكايات لانه ولاو يخلوا لي البلانات، ومن درت شكايات بشي نوامر داخل السجن دخلت الفرقة الوطنية ولقات هذاك الشيء vrai، وجاو دوزوني في المحكمة وكذا عند سيد الرئيس. وجا هذا البلانطو اللي غادي نهضر عليه، هذا السيد اللي ماشي راجل، وجاو برعني وهادي وطمعتو، قلت لي غنعطيك وما عطيتو حتى شي حاجه، تبتو ب1.5 مليون وما عطيتهاش ليه، وتحية ليه. وانا كنقولها ليه، سميتو الفانيدي نبيل، مسمى الفانيدي نبيل، كيسكن في 49 يعقوب المنصور حي الخير. هذا السيد كان جلوق ديال دوك الناس، حاشا على هذه الكلمة. هذا السيد هذا قبل هذا الشيء كنا في حيدال، وكان جا هوايا وبقى فيا، والظروف ديالو شوية كانت قاصحة وهذوك، كنت نتعامل معاه، وتليفوني ما كنعطي حتى شي واحد شاري ب 1500 درهم ديك الساعة في 2014، 1300 1500 كندير التليفون. وخديت واحد السامسونج، وهادي راه الدراري كيعرفوا كنت كنبيتها في الباياس في الحديدة، حيت كان مشى لي واحد النوكيا وكنت مصاوب ليها تحت الباياس واحد الخزين. مني كيجي عندي هو كنعطيه كيمشي، يعني وانا كنعس في 6 وهو كينعس في 3 في الكروال التحتانيه في حيدر، كنعطيه تيمشي تيبقى يهضر وهادي. واحد النهار دخل العصابه، هو ما عرفتش كان جاي تما مصوبان ولا ما نعرف، هو يبغى يبراكي، هو كندير مشكل في شي حي اخر ولا في شي حبس اخر، وجاي هو جاب واحد ضرب واحد الدورة ما كملهاش، جابوا الربحه مع واحد الدري ولد حومتي تا هو بلا ما نذكرو امبراطور، وهي تفرتك هذاك الشيء. المهم هو تيهضر في التليفون والبيبان محلولين، كانوا ديك الساعة كيتحلوا البيبان الصباح وبالعشيه. هو يقول لي بنادم وعارف فلان وفلان هما زاطمين تيدخلوا للسيلونات، اللي لقاو تيهضر وسط الناس تيديو لي التليفون. هو سمع داك الشيء تعطى ضربوا عليه، جا كيجري كيقول لي، والدري راجل حداه ولا كيقول مع الراجل قصير، تيقول لي عطا داك البروش خبي التليفون، عطا داك البروش خبي التليفون. قلت له مالك؟ قال لي راه فلان وفلان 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 جايين وهادي تيباغيني يديو التليفون. قلت له طلق داك التليفون، شديتو وانا نضربو في السمطه، هما تما جايين وما دخلوا واش يديروا، ويقول لي قلبوا حدايا، تنشوف فيه ويقول لي التليفون اللي كان عندي، وبقى تيشوف فيا. قلت له مالك فلان هانيه؟ ويقول لي واحد التليفون ديالك، ما هو تعطى تما ان التليفون كيجيبو من 6. قلت لي اه. ويقول لي عطيني اخويا بغا واحد المكالمة نديرها، واحد المكالمة وكذا وهادي. قلت له ما فيهش ال solde وال batterie خاوي. ويبقى تيشوف ويبقى تيضحك ويضرب لي في كرشي بحال هكا، دار لي ديك التسطو ويقول لي تهلا، زعما راه كنا باغيين نديو. وين قز هذاك السيد؟ قال لي اجي مالي انا براوش اللي كتقول لي عطية التليفون براوش خفتي منه كذا، وانا نبرد داك السوق، راجل كبير برد داك السوق. قلت ليه داك سير اخويا بحالاتك. هادشي تيحضر لي عبد اللطيف بوناجي ولد جي 3 قصيم ودوز عنده تاريخ تا هو، وهادشي كيشهد فيه. وهذاك خاين اللي دا التليفون غيبقى وغادي تصيفط ليه مرتو تقاتل وغتصيفط ليه فلوس وغيشري تليفون وغيديه ليه عبد اللطيف بوناجي. علاش كيعطي لولاد الخميسات يهضروا وما كيعطيش ولاد حومتو يهضر؟ قال لي قالت لي اقلب عليه ما اني هكا. هو يقول واحد النهار ارى التليفون شدو، صيفطو تباع كلا بيه الكينه شي شويه. يقول لي داك التليفون، قال لي انا تليفون إيه داك التليفون؟ حتى قال لي اش من تليفون؟ قال لي انسى، قال لي ما كاين لا تليفون لا والو. وقلت ليه علاش كذا؟ قال لي هو دار ال défaut في الاخر داروا معاه. قال لي راه هو تيعطي عباد الله وما تيعطينيش انايا. وانا سمحوا لي كنت كنزرب ولا شي حاجه، حيت جاي من الخدمة مدعوق وهادي، وبغيت نعاود لكم قصه. المهم هذا هي الطريفة اللي طرات لي مع امين. وشحال هادي في حي جيم، ما عرفتش داك واش 2008 2007 ولا ما عرف، شتو دا لواحد السيد راه التليفون ودا لهم الحشيش وهادي وكذا وهادي. وواحد الذكرى اللي غادي نعاودها، هو عاودها على ابراهيم اللي موراي، وما ادراك ما ابراهيم اللي موراي. ابراهيم اللي موراي واحد الانسان طيب، واحد الانسان عظيم، واحد الانسان حاجته ما ديالوش. هو اللي دار اكبر سرقه في العالم، ما تعرفش العربيه. هو اللي هضروا عليه شي وحدين قال لك دابزنا وكذا، هو راه ضربهم بهيتشو. المهم كل واحد غنمشيو له. هادو صحاب الجناوح اللي ما حنا ما عندناش قال الجناوح، هادو اللي عندهم الجناوح كانوا مساكن تي واخا القرقوبي وكذا، ديما كيشدوا موظفين تيقاموه وتيخسر وجهه، فهمتي؟ تيخسر وجهه، اش بقاو ما يديروا ليه؟ وبنادم كاع مشى ليه نتف ليه شي حاجه، ملي كيوقف عليه كيخسر وجهه، اشنو غايدير ليه من فوق؟ واخا يدير ليه اللي دار ما يخسرش ليه وجهه. يعني بنادم كان تيعيش بوجهه، بهذاك الضرب باش كان تيعيش. كاع ما يدوخكم اخوتي بنادم، ويبقى partage هذا الفيديو للناس اوروبا باش يفهموا مع من. اي صيفط لاي واحد اي حاجه، الله يسهل عليه. ويني ما يقتلكش بهذيك الطيبوبه يبقى يبكي. انا ما كان تيبون بها حتى يومين 4 ايام. ودابا حاليا نخليو لي موراي، وسمحوا لي هاد الخرجات، حيت انا تنمرض من تنسمع شي وحدين تيكذبوا على الناس. هذاك الشيء كنا في واحد حاشاكم واحد ما عرفتش كنسميها حديقة وفيها الحيوان وفيها البشر. هذوك الناس كانوا حيوانات. شي واحد مسكين قفيفتو غادي للطواليت، دوك اللي مسكين كيجيبوا جادي كيحط مشى منا الكارو، مشى تيبانوا لي مخسرين ما تيقدرش يهضر. واحد الحقره، ارى واحد باغي يقمر، ارى شي حد ربات بوك انا نجيبهم لك، كيمشي للدريويش، ارى الاخر 6 الاخر 8، مسكين الاخر ما تيقدرش يقولها ليه، ما يقدرش يقول عطيني دوك البوكيات ديالي. الا شاف فيه مسكين كمل كيبقى يدير فيه، كيدير لي بكارو هادي عليه كارو، تدي 5 البوكي ولا 10 عطية كارو. وربي شوف يمهل ولا يهمل وسيماهم عن وجوههم. وما تحمقوناش في هذه البلاد، وتعفنتي ضربتي السجن وما كيشرفكش السجن، سير رجع السجن وتكمش، راه كتخلع الناس. انا ما كندويش، كندوي على شوف هذاك الشيء ديالك هو اللي رجع عليك انت وامثالك. ولا هذاك البقرة شو حياته كي ولات وكذا وتيسب، الرباط فيها الاسود. البقره داروك في بركاسه، حاشا السامعين، في تيفرش ما بغيتيش تخرج، ولفتي عيش الحبس، ولا حوك في البركاسه، لا حوك برا من الحبس، ما بغيتيش تخرج، اللي تهضر في الرجال. باش كتعيش انت؟ كتعيش بالتبرقيق. هذا ذاك البيضاوي البقرة راه ما سموه بقره، راه بقرة راه عاد عاق، راه كان عا بقره، كانوا كيتمارسوا عليه بزاف د الحوايج، كان تيبرقق ما بين الموظفين، شي عند المدير يقطع العروقه، يبقى يحماق كدا هادي، يضرب لنا اليوتيوب. هادشي هادو داك القصص عندهم. حنا كنا من الجمهور، الا كانوا هما ممثلين حنا كنا من الجمهور تنشافوا. ولكن يا ويلك يا ويلك توصل شي واحد، راه كانوا كيداشروا منهم وطاحوا معنا في شي سجون، ولاو تيقولوا لنا من خرجتوا لينا، كنا تنقولوا الا خسرنا نموت، ضرب هنا نموت انا وانت. المهم انا غنقتلك، ولكن الا كان عندك الجهد وقتلتيني بصحتك، وجهي لا بانكتي عايش بخير، اليوم عندي رزقي، ما كنطمع في حد، ما تن الله يسال لقات من ساعد شي واحد. واحد الحاجة قسما بالله، والله كيشي ديال هاد اللباسين عمرني ما شي واحد شي حاجه، والله لا داها، والله لا داها باش ما بغى، وما غيقدرش يقولها لي، ولا قالها لي غادي نقولها له بطريقة اخرى. هي عندي، ولكن هو يجي واحد الدريوش حداه ويديها، ولا كان الراجل يقرب يديها ويقول لي ولا يبغي يقرب لي تليفوني، ولا عشت بوحدي وسط السلاويين الرجال. الله يرحم سميتو اللي كانوا داروا عليه ورقة انتخابات، الحسن ود ربيعة الله يرحمه جدد عليه الرحمات، راه قالوا لي توفى. دوز معايا زهير البيضاوي اللي مسكين تقطعت ليه رجلي، الله يذكره بخير. دوزاو معايا في هذاك البيت نيت واحد الدري ود مونتي في زهير تيقول مليوكه، واحد السمية نسيت عليها، والدراري الخمساوات والعشراوات، وود عباس، تحياتي اسمع من ود عباس ود سلا وكذا. وكنا كذا وانا بوحدي عايش مع واحد السيد على ذكر بلوطه، واحد الدري براني بلاصتي بلاصتو، هو فين قلت لكم راه خرجنا الجن وكذا، داك الدري اللي تسيف واللي كان كيهز الدجاج من سيدي بن عاشر، وهادي وقع لنا في هذاك البيت، عشنا مع الرجال، رزقنا تيبقى مليوح، كنا تنقمروا البيت، كنا تنقمروا فيه. والله العظيم الا كتبات عندي 36. 40 نوبه الغد اللي كتبات عند زهير، نوبه كتبات عند مليوكه، نوبه عند ولد العباس، نوبه عند ربيع الله يرحمه اللي طيح عليه في ودنو الفلوس. الدكاكات كيتلاحوا، انا كنصيفط غير على المخدرات من برا، والدري كيجي كيجيبهم، وواحد كيجي كيلوحهم، والشبكة والله ما كنتسوق علاش كيجيني باي ديالي، كنقول لهم غير عايشوا، انا ندير رزقي، انا كنبغيها من كمي. هما الدراري كانوا شي وحدين كلهم تيزوروا، هاي الدراري كان داكشي تيكمي البيت والنيبرو وكذا. الحماق مساكن والله العظيم كيطلعوا لنا شي وحدين ولا الحماق تيفشخوا في النيبرو، ما كاينش، كلشي تيتفرتك، داكشي اللي جا تيتفرتك هانيه، وتبقى مقمروا مع بعضياتنا. وين العادي اللي باش عنده ماشي مشكل، كتبقى ديك الفلوس كتصرف، شنو كتستافد منها؟ كتستافد منها تقرقبشي، رابح 30,000 الغد ليه تتقرقب تتكمي شي حشيش. داكشي العقل الصغور الدراري الشباب، العقل الصغور هو اللي راه شي وحدين نزلقهم، وحنا الحمد لله ورضات الوالدين رد بنا الله. تنقول لك ايامات الجاهلية، ايامات دابا راه قد دوكا ديال الصوبه والعذاب والقمع. كنا كنسمعوا السي ابراهيم، السي بوعزاز، السي حسين، دابا كتسمع السي لؤي، السي نزار، السي فهمتي شي حاجة اللي هي المهم. احتراماتي للمؤسسه ديال مؤسسة السجناء كاملة، المندوبية العامة لإدارة السجون كاملة، تحياتي لها من صغيرهم إلى كبيرهم، تحياتي للأمن الوطني، تحياتي للداخلية جميعا، تحياتي لأي مؤسسة، ما تنطعن في حتى مؤسسة، كنهضر غير مع الشباب. وبغيت نعاود لكم على ديك، نكمل لكم على ابراهيم الليموراي. ابراهيم الليموراي كان مسكين، راه عاودت لكم، اطيب خلق الله، ودار اكبر سرقه في العالم وكبيره، وجمع المتر ديالو تقبطوا في المول في كازا وتعتقلوا، الاخر داتو البلاد ديالو، وهو بقى هنا وخدا 20 عام او 25 عام، وكان في العزلة وكان عنده ال PC ديالو وكان بخير وهذه. وين شي اعداء اللي هما ما حملوش ابراهيم، حيت ابراهيم عنده رزقو والملايير وداك الشيء، يعني فهمتي، ما حملوش، وموظفين باغيين فيه الخدمة باش يحاميو عليه، هو كيدافع على راسو. راه بنادم راه مشكله، راه مشكله، كان في حيبه، راه مشكله، راه لا اله الا الله، راه يقدر يسوق عرام من هاد la ferraille هذا اللي كيهضروا هادو، راه يعزلوه معاهم، واخا يعزلوا معاه 60 ضاعت بحال الفلالس. يعني تنقول لكم راه شوفوا القصة ديالو، راه كاين ديروا ابراهيم ليموراي في اليوتيوب. يا امين طومبو ما يقيدو شي واحد، راه كذب عليكم، قيدو قالوا لي طنطن، الاخر تيق في راسو، بقى السيلون محلول، مشى لدوش قاد بخير، كيجي كيلقى شي حاجة ناقصه، تلقى PC ما كاينش، تلقى فلوس ما كايناش، تيبون كيلقى الدنيا مربجه. مشى تيسول هذاك خاينا اللي كيخاف منه، ذاك خاين اللي كيخاف منه، مش كيخاف منه امين اللي قيد امين كذا، عارفو مع ديك الساعة امين في التما قريب، امين كان كيتقيد، سبابو كامل التقييد، قيدو مشى سرق داك الشيء من ابراهيم. تيقلب كدا هادي، تيقلب الاخر تيديرها، ما كيهضرش معاه، ما حتى هو في الدار، هو ضربو على ود هادشي علاش وقعت المشاكل. مشى تيسول ويتوصلوا للهضره، قالوا له ودي امين طومبو هو يدخل لك المحل ديالك. تيقلب على امين طومبو، شنو دار؟ دار داك الكارثه، دفن داك الشيء عند شي وحدين ومشى دار راسو كيدوش. موظفين سمعوه تيقلب على امين طومبو، امين طومبو قالوا له راه كيدوش عريان ب caleçon تيدوش، عرفتي اش غيدير ليه تما؟ راه يقتلو. صافي دخل وقال لي داك الشيء ما كدا، ما فهموش الاخر، ما عرفتش كيقول ليه، ويخضخضو. هادشي حقيقه، شدوه شدوه من هنا، يضربوا مع الحيط مزيان، فهمتي؟ يعني بحال كيقول لي داكشي تولادي وداكشي تمايا في PC كدا، الاخر ما يفهموش، تيقول لي زعما انت دابا تموت، با انت تموت، ما فهموش، هو زعما غير شرب تخساره ولا شي حاجة. شنو عرفتي ابراهيم تبارك الله كيدير الصدر ديالو، شدوه يقول لي شوف بقى، كيهضر معاه بحال كنقول لكم بالعربيه. المهم الاخر ما فهموش، جاو موظفين تيجريو وما يعيطوا على شي مساجن، حيت الموظفين كانوا كيعركوا، تيعيطوا على شي واحد كيعرف هذاك اللي غيدير الكارثه، تيطلبوا فيه وكذا وادي وادي. الاخر دارها مع ما لقى ما يمثل، بان لي داك الشيء قاصح كذا هادي، امسح اطلع، جاب داك الشيء عطا، قال لهم هو ابراهيم، قال لهم ما يجي اللي كيقول لكم تسامحت معاه، قال لهم ما يجيش عندي ولا بقى هنا غنهرسو باللغة ديالو. هضر معاهم، جاو الدراري تيترجموا، كاينين تمايا جميع الاجناس كاينين. قال له ودي يجيب داك الشيء ويمشي بحالاتو، زعما بحال ملاش علاش تجرأ عليا، هو عرف بنادم اللي سيطر ابراهيم، وصلوا كلشي، كاينين الشبكات تما وصلوا ليه كلشي. قالوا له ودي راه ما كاينه ما كاينه ما كاينه ما كاينه، راه قيد خونا قيد خونا، جاب داك الشيء ما ناقصه حتى حاجة. امين اش قال لهم؟ ضرب شي يامات، الاخر ديما تيدير تقيدير فيه، عرفوا شي نهار غادي، وكيبقى يهضر باللغة ديالهم زعما تسب ويحس بشي حاجة ماشي هذيك، قال انا غيطيحوا لي ال grade، هذا غيخطفني بشي نص، فهمتي؟ غادي تجيبني على فمي، غيدقدقني. اللهم نشري بحالاتي، اللهم نشري. والو يدير البلباله كدا، ما يحيدوه من ذاك ال quartier، هبطوه الساحة لتحت. وهذا هو اللي كاين على الواقع ديال امين. امين انا كنتمنى له الهداية وكنتمنى له العقوبة تكون خفيفة ويدير له ربي تاويل ديال الخير. وتحياتي لخوتو تما تنعرفهم، ودوك الناس اللي كانوا تيطبلوا تيبينوا فيه امين، امين يدير عقلو، امين. شوف الشيخ عمرها ما نسى تكشف، وصعيب تكون كتمارس السرقة وكدي الناس ديالهم، ودعوة الله ليس بينها وبين الله حجاب. راني دعا فيك مسكين، كديري التليفون ديالو. انا كنعرفو انايا، راه قبل هادي شدوه بموس وطلقوه. راه كنعرفو، راه كيفاش كيدير يديه كاع، ما يبقى يقول لي بنادم راه كيفاش كيدي في التليفونات. واش هو كاين داخل يهضر معكم live وتاين داخل مسكين؟ شنو هو كان l'extase، وبالليل كيدير هذيك المصيبة ديال الكوكايين كيبكبك. بعدو من هاد الشيء، راه دابا بنادم هذاك حياته طافيه، بغا يجقر قال لك الجقير داخل برا. وواحد الحاجه، تحياتي الحموشي، خنقتي دوك مالين الجنويه، بقى مول الدراع، بقى مول الدراع. دوك صحاب الجنويه حيدتيهم، وحق الله الا درتي خير في البلاد السي الحموشي. الموظفين ديال السيد الحموشي، الشرطة جميعا تيشدوا شي واحد كيقلبوا صافي السير، ودوك الرؤساء تنحييهم، صحاب 10 ولا 15. انت كدي الناس ديالها، تتحقر الناس، ديري تليفون تتميخلو تتبكبك، نتايا تمشي كذا. اش هاد الشيء هذا؟ شوف ربي والله ما يدوزها لك بالله، وكون مأكد. وهذوك امك الا وقع لها شي حاجة كتقلق، وانا باغي نقتل وانا باغي نذبح، وهذاك ديتي لي تليفون ديالو وانت في حاله مرتفعه، الغد اللي ما كتعقلش عليه واش درتي هادي، كتخبيهم. وشوف شوف باش تعرف هذا الامين هذا داوي البلا، مشاو لعند مول الطاكسي، دوروا ماشي دوره وداو رزقو ضربوه كذا. هادي ناض ما عرفتش قالها في ال live، على ما قالوا لي الناس، ما نعرف انا، قالوا لي الناس كذا. قلت والله تندوي عليه بالله، راه كنعرفو جد المعرفه، راه كان فهمتي، حك جاي من حك. عيشت الحبس من برا ديرها ولا يدوخك بنادم كذا. هادي الحبس هز موس وكتنقش في راسك، راه كاين الناس كتجنبك، تنقول هادي يقول هذا يغدرني ولا شي حاجة عايد، وكطعم لكم يغيبك بنادم. سلم عليك الطيبي، جيتي برا بغيتي ديرها ما تعطلتيش، حتى البوليس جارين معاك، تدير باللايفات وكتحماق على الناس. هي انا كان دابا هو الله يدير الشاويل ديال الخير ويديروا لجميع امه محمد كافه. وشي وحدين اللي تقرداش فيهم من اللعيبة ولا تيشرب وتيهضر مع الناس كذا. وسمحوا لي على هذا الاستوديو هذا، راني ما بغيت ضربتني النفس وبغيت نهضر. وهذا هو امين واشباه امين. ولكن كاينين شي وحدين اللي تتهموا وما تخلطوا، دوك اللي واشمين في وجههم وكذا تخلطهم. انا اش كيجيبوهم؟ شي وحدين كيسترزقوا بهم، شي دراري كيجيبوهم، ما كيعجبنيش داك الشيء، كيجيبو كيبقى يمثل به، يصيفطوا لي الناس، اي صيفطوا لي الناس وساعدوا، حيدوا لي داك الوشام ولا طاح شي محسن مزيان، واني باش تسترزق به وتبقى. لا، كاينين شي دراري مساكن ما داروش المناتيف وطاحوا بشي مناتيف ثقال وتمسحوا فيهم، ديك الساعة كانت السيبه وهادي، ودخلوا تقنط من رحمه الله وما عرفش الشباب والطيش وبقى تيوشم في وجهه وهادي. واني دابا كاين مشكل، ولا لقيتو ما تساعدوا دوك الدراري اللي تابوا واشمين في وجههم، المحسنين، الا كاين شي محسن ساعدوهم ساعدوهم ساعدوهم، راه ندموا وبغاو يرجعوا للطريق. ما بالنسبة اللي ضارب وجهه كدا وادي وهو باقي كيتعنى ودرت ودرت وفعلت وتركت، هذاك راه يسلموا عليه والله يعاون، لانه كان خوخ يداوي ويداوي راسو. سولو ملي كان في العشرينات وملي كان في الثلاثينات شنو دار، حتى وصلت عندك 43 44 ولا دري صغير يدورك على راسك، عاد وليتي كتقول المهم. وسمحوا لي انا كنت كنهضر من فاعل، راه ما تعجبنيش الطغيان، حيت انا اصلا كنت ضد الطغيان وباقي لدابا ضد الطغيان. والله تبان لي الحقره في الزنقة حتى كنتدخل، ما كنعرفش كيفاش تدخلت، وما عزيزش مع الحقره، حيت الله سبحانه وتعالى ما عندوش مع الحقره، وحياتنا بقات مزيانين ومرضي الوالدين. وتحياتي لكم اينما كنتم داخل ارض الوطن وخارج ارض الوطن، وتنموت عليكم حتى الصباح.